إنك الآن مندهش من زيارات المفاجئة لك، والتي عكست لديك ذلك الشعور المريب بأن شيئا ما جليلا قد حدث بالفعل، وأنك على وشك أن تصدم أكثر من صدمتك من زيارات المفاجئة. والواقع أنت على حق تماما. فما جئتك به اليوم هو علامة بالغة الخطورة على نهاية كيان ما، أقوى كيان في النظام العالمي الجديد. بالتأكيد أنت تعرفه الآن، ولا تندهش فيما ينتظرك معي اليوم، فهو بالغ الخطورة بحق. هل سمعت عن حاسة الحيوانات قبل الكوارث الجلل والكبرى؟ بالتأكيد هو تساؤل بالغ الغرابة، أعلم ذلك تماما. ولكن ما لا تعلمه هو أنه هناك العديد من الحيوانات التي تتمتع بقدرات خارقة تتفوق على أعظم أجهزة التنبؤ بالكوارث. فالأسماك مثلا تستطيع التنبؤ بالزلازل، وليست وحدها بل الضفادع أيضا. فقد سجل في الزلزال الضخم الذي ضرب الأراضي الصينية خلال شهر مايو من عام 2008، حيث رصد المواطنون هناك قفز الآلاف من الضفادع على طول الشارع في واحدة من المناطق الأكثر تعرضا لتبعات الهزة الأرضية التي حدثت بعد ذلك بفترة وجيزة. وهو ما أثار لديهم الشعور الجارف بأن شيئا ما ليس على ما يرام، ليفاجئوا بالجحيم يحدث حولهم. كما لوحظ قبل ساعات من حدوث الزلزال بأن حيوانات حديقة الحيوان في مدينة ووهان كانت تتصرف بغرابة، حيث أصدرت الحمير الوحشية ضجيجا ضاربين رؤوسهم بالأبواب. كما فزعت الفيلة محركة خراطيمها بحيث كادت أن تصيب أحد المواطنين. وبدأت طيور الطاووس بالصراخ قبل وقوع الزلزال بنحو 5 دقائق، وهو ما يؤكد أن الحيوانات تشعر بها وبمنتهى القوة. ولكن حادثتنا المثيرة اليوم يا صديقي لا تتعلق مطلقا بقفزة مجموعة من الضفادع أو صراخ بعض الحيوانات، بل هذه المرة تحدث في الولايات المتحدة الأمريكية، في ولاية تكساس، وبالتحديد في أكبر مدينة من مدن الولاية، وهي هيوستن. وهي مشهورة بحق، وتتجه أنظار العالم حولها دائما عن الوصول إلى اكتشافات علمية جديدة. وما حدث هناك كان مهولا بحق، فقد رصد السكان هناك مفاجأة: تحول ضوء السماء إلى ظلام دامس، ليس بسبب السحب ولا بسبب أدخنة غامضة كما حدث في مدينة ساو باولو، بل ما حدث هو هروب آلاف بل ملايين الطيور بخوف هائل ورهيب في سماء المدينة، والذي ظهر واضحا في فرار تلك الطيور بلا هدى، حتى أن العديد من السكان قالوا بأن العديد منها قد اصطدم بنوافذهم ووقعت صرعى، وهو ما أثار موجة ذعر هائلة ليس لها مثيل. وهو ما يعني أيضا أنه يجب أن نتوقف لنتدبر تلك الواقعة المثيرة ولنفهم حقيقة الأمور. والواقع إن التفسير الذي تداوله السكان هناك عبر وسائل التواصل الاجتماعي تتعلق بنهاية العالم، طبقا لما يقوله لديهم القسيسون والرهبان. والواقع أن الناس هناك قد اقتنعوا تماما بتلك المسألة، حتى أنهم لم يستطيعوا أن يفكروا في أي شيء آخر غير علامة النهاية المحققة التي ظهرت واضحة جلية في سمائهم، والتي أكدت لديهم الشعور بأن شيئا ما سوف يحدث قريبا جدا، وسوف يكون هائلا بحق. ولكن ما هو؟ هذا بالطبع في علم الله تعالى. ولكن قد نرجع بالزمن إلى الوراء قليلا لنرى زلزال أمريكا الرهيبة والصدع الهائل الذي أصاب سان أندرياس، وما سجله العلماء هناك من درجات للزلزال على مقياس ريختر فاق ما تم تسجيله في أي وقت مضى. وما أعلنه العلماء عما سيصيب أمريكا من زلزال رهيبة ستفوق مقياس ريختر نفسه وستدمر كل شيء. فهل هذا مرتبط بذاك؟ هذا بالطبع
في علم الله سبحانه وتعالى، وما أعلنه العلماء من موجات المد الهائلة التي سوف تضرب أمريكا، نظرا لأن مصدر الزلازل هو المحيط، وهو ما يعني إغراقا تاما قد يصيب الولايات المتحدة الأمريكية. فهل هي العلامة المنشودة التي استشعرتها الطيور وفرت هاربة؟ الله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، ولكن كل ما يمكنني قوله لك هو أن ما يحدث هناك مؤخرا من سيول هائلة أغرقت كل شيء، ونيران غابات تجاوزت حدود غاباتهم وأصابت مدنهم، وعلى رأسها حرائق كاليفورنيا الرهيبة، والتي ما زال الإعلام المضلل ينكرها إلى اليوم، والتغيرات المناخية الرهيبة والمتطرفة والتي أصابتهم في مقتل. كل ذلك يشير وبوضوح إلى النهاية القاتمة التي تنتظرهم بمنجل الموت المخيف. فمن الواضح أن فرار الطيور قد أثار لديهم تلك التساؤلات بالفعل. وإلى هنا يأتي السؤال الأهم: أين الإعلام من كل هذا؟ الواقع أن ما قاله الإعلام كان مغايرا تماما للحقيقة، والواقع يا صديقي أنني لست مندهشا من ردة فعلهم، فهم منذ الأزل وهم يشوهون الحقائق ويزيفون الوقائع حتى يتسنى لهم تغفيل البشر إلى أطول فترة ممكنة، إلى أن يتم التمهيد لما خططوه منذ البدايات. فالماسونيون لن يسمحوا لنا بالاستيقاظ من غفلتنا، هم فقط يريدون السيطرة علينا إلى أن ينزل مخلصهم، وهم لا يعلمون أن كل هذا برعاية إبليس اللعين، ولا يعلمون مدى عبقريته الشديدة والتي مكنته من السيطرة على العالم بدهاء عصور طويلة. إنها خبرة آلاف الأعوام، خبرة هائلة وذكاء خارق يكفي تماما إلى أن يسيطر على كل شيء وكفى. فما قاله الإعلام عن تلك الواقعة كان تفسيرا بالغ السذاجة وبحق، فقد قال إنها مجرد محاولة هجرة للطيور، وأعلنها عن طريق مراكز هجرة متابعة الطيور هناك، وكأنما الناس هناك من السذاجة بحيث يتابعون ظاهرة تحدث لأول مرة في حياتهم وبتلك الكثافة الهائلة لأعداد الطيور. وقال أيضا بأن اصطدام الطيور بالنوافذ والموت صرعى كان بسبب الأضواء التي أغشت عيونهم وأربكت طيرانهم، وبالطبع كلها تفسيرات ساذجة أثارت سخرية العديدين، وكان تركيزهم الأكبر متعلقا فقط برصد تلك الظاهرة المخيفة والتركيز عليها ومحاولة تفسيرها تفسيرا ورديا. ولكن للأسف إن كل التفسيرات الموجودة سوداوية وقاتمة تماما، وهو ما تداوله الناس أيضا، وهو ما يؤكد لك ما قلته سابقا. ولا تنتظر مني تفسيرا مقنعا، بل كل ما أقوم به لك هو فتح عينيك على الحقيقة التي يخفيها الإعلام المضلل بمنتهى البراءة. فهل تستوعب الآن مدى خطورة الموقف وما آلت إليه الأمور؟ معلومة أخيرة وجبت علي أن أقولها لك يا صديقي، هو أن العديد من القنوات الإخبارية قد تداولت ذلك الخبر بعد أن انتشر عبر مواقع التواصل الاجتماعي عبر السكان المذعورين مباشرة. فهل لذلك مدلول عندك؟ وهو نفس ما حدث مع الطيور التي سقطت ميتة من السماء مع بدء عمل أبراج شبكة الجيل الخامس في هولندا، والتي ستتبعك أينما كنت وستصبح أنت هدفها الأول والأخير. فهل لذلك مدلول آخر عندك؟ يا صديقي، أنت تعلم الكثير الآن، فمنذ أن استيقظت وأنت نهم لتعلم أكثر، ولكن لكل شيء وقته، وأنت وحدك من اخترته لتعلم الحقيقة كاملة. وكل ما أريده منك هو الاشتراك بالقناة ولتعلم أننا عينك على الحقيقة، فلا تكن أنت من يغلقها، وأدعمنا بلايك وشير للقناة حتى نصل إلى جميع النائمين. ولا تنسى أن تفعل جرس التنبيهات لتصلك حلقتنا بإذن الله تعالى. إلى اللقاء.